السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا لاباس وعلى خير. في هذا الفيديو جيت نشارك معكم واحد الطريقة ديال الأقراص أو لي باستي مضاد للسعال والتهاب الحنجرة، نقدروا نحليو بها القهوة أو الشاي أو نستعملوها كتيزان في الماء سخون. بقاو معايا ندوزو المقادير. بالنسبة للمقادير فهما بساط وفوائدهم كتار. عندي 5 ديال المكونات. نبداو بالسكر، القرنفل، العسل الحر طبيعي، نص حامضة والزنجبيل. بالنسبة للزنجبيل الناس اللي عندهم بودر يقدروا يديروا معلقة صغيرة. بقاو معايا دابا غادي ندوزو لفوائد كل مكون من هاد المكونات وطريقة التحضير. بالنسبة للفوائد خديت اللي عندها علاقة بالسعال والتهاب الحنجرة، أما فوائدهم بحر لا ينتهي. دابا غادي نقي الزنجبيل ديالي وغادي نطحنو. بالنسبه للناس اللي بغاو يديروه طريفات صغار يقدروا يديروه، لكن يحيدوه من يبداو يكونوا الاقراص ديالهم. الناس اللي عندهم بودر يقدروا يديروه معلقه. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. اول حاجه نبدا بها هي الماء والسكر اللي غادي نديرهم فوق نار متوسطه ونحرك حتى ما يبقاوش يبانوا ليا الحبيبات ديال السكر. من بعد غادي نزيد كاع المكونات. غادي نزيد نص حامضه اللي عصرت، 2 معالق ديال العسل، معلقه الزنجبيل مطحون وربع ملعقه ديال القرنفل. بقاو معايا. دابا غادي نجهد شويه البوطه وما نحبش من التحراك باش يتعسل ليا وما يلصقش.
كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما تعسل ليا. دابا غادي نبدا نكون الاقراص ديالي. الا عندكم دي مول صغار تقدروا تستعملوهم ولا تقدروا ديروا غير المعلقه. بقاو معايا غادي نجربوهم بجوج. من بعد ما بردوا ليا درت فوقهم سكر كلاصي باش حتى من بعد الا بغيت نجمعهم في شي باطا ما يتلاصقوش ليا. وكما كتشوفوا الحليوات اللي درت في المول تيتحيدوا بسهوله. كما قلت لكم ماشي ضروري نستعملوهم غير بحال دي باستي اي حلوه، ولكن تقدروا تحليو بها القهوه والشاي، او بحال دي تيزان اللي غادي تشدوا كاس الماء سخون وديروا فيه الاقراص على حسب الحجم الكاس وبالصحه والراحه. ماشي ضروري تكونوا مرض عاد تاخذوهم، بالعكس تقدروا تستعملوهم وانتم في صحه جيده باش الجسم ديالك يستافد من فوائد هذه المكونات. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتجربوها. ما بغيناكمش تمرضوا، ولكن الوقايه خير من العلاج. شكرا والى اللقاء.